السلام عليكم ورحمه الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نخدموا على لي فيشي بينار في لونغاج سي. دونك هذا التمرين هذا كان طلب ليا، دونك غادي نديروه واخا هو جمع مجموعه ديال الاشياء، ولكن هو تمرين جلوبال، يعني ماشي بحال داك اللي درت على فقط كيفاش تونجستري بوحدها ومن بعد كيفاش تقرا بوحدو. هذا مخلط فيه لي ستركتور، فيه كيفاش تونجستري وكيفاش تقرا من لي فيشي، ودو بلوس هاد لي فيشي ماشي فيشي تكست مي هما فيشي بينار. فوالا دونك بالنسبه لينا حنا في هذا التمرين غنخدموا بهاد لا ستركتور اللي هي لا ستركتور étudiant. دونك كل étudiant عنده لو نون ديالو اللي ما كيفوتش 20 كاركتير وعنده 3 ديال النقاط. دونك نقدروا نخدموا بالنسبه للنقاط على شكل طابلو، ولكن بما انهم هنا غير 3 انا استخدمت 3 ديال لي فاريابل بوحدهم، 3 لي شون اللي نقدروا نخدموا بطابلو ماشي مشكل. دونك بالنسبه لينا حنا ديكلارينا هنا لا ستركتور. ابري غادي نمشيو لو دوكيومون، غنحاولوا اننا نكريو واحد الاف اللي غادي يكون هو بوينتور على لو فيشي ديالنا. دونك الفيشي ديالنا ماشي تكست، فيشي بينار، سميتو étudiant.bin. درت ليه غادي نحلو بالمود دبليو بي، يعني الرايت، يعني غنحل واحد لو فيشي بينار بوغ اكريغ. بيان سور داكشي تيكون فيه قبل غادي يتاكرازا لانني استخدمت دبليو. الا بغيتو ما يتاكرازاش غندير ا بي، ولا بغيت نقرا منه غادي ندير لا ار بي. دونك انا حليته هنا باش نكتب فيه، باش نخبي فيه المعلومات. غادي نكري واحد لو طابلو او ديال لي زيتيديون، نخدم على 5 ديال لي زيتيديون وغادي ندير الاي باش نبوكلي على هاد 5 ديال لي زيتيديون. دونك اول حاجه غنطلب المعلومات من عند ليوتيليزاتور، نقول ليوتيليزاتور دونك اعطيني لو نون وثلاثه النقاط تاع كل ايتيديون. هنا غادي ندير البوكل باش نعاود نفس الخدمه على هذوك الخمسه. الخدمه ديالي هي سكانف. دونك في هاد سكانف هنايا بورسونتاج اس باش نقرا لو نون، وثلاثه ديال لي بورسونتاج اف باش نقرا لو النقاط ديالو، نوت 1 نوت 2 ونوت 3. كل ايتيديون بما انه داخل في الطابل دونك يسمى او دو اي. فوالا دونك هادشي اللي كاين هنا فاش تنقرا، يعني لا طابل او اللي هي طابل ديال لي زيتيديون عمرات بالمعلومات ديال 5 ديال لي ستاجير. دابا الا بغيت نصيفطهم الفيشي غنستخدموه بالنسبه للفيشي بينار الاف رايت. هاد الاف رايت هي واحد لا ميثود مهمه اللي كتخدم على الشكل التالي. اول بارامتر كنعطيوها هو داكشي اللي بغينا نسوفغارديو فيها، وهي كتخدم نيش، يعني غتهز ليا طابلو او غتسوفغارديه دقه واحده بلا ما ندير اف رايت فوسط اون بوكل. دونك هنا غتسوفغارديه ليا ديريكتومون، ما درت حتى خرجت من لا بوكل عاد غادي نخدم. شديت قلت الاف رايت، قلت لها غتكتبي في لو فيشي اف، ها هو لو فيشي كيجي سميتو هي البارامتر الاخرى، غتحطي فيه داكشي اللي عندك في الطابلو او دقه واحده، وعطيتها له تيب اللي خصها يعني البلاصه باش تعرف شحال تحدد. قلت لها غتخلي لي قياس ديال ايتيديون، شوف ايتيديون شحال غادي يشد وضربيها في 5. هنا كتعطيها لا طاي ديال العدد اللي عندك. مثلا عندك 5 ديال لي غيال غدير هنا فلوت وتعطيها 5، عندي ان غندير ان اكسيتيرا. فوالا اون فوا كنستخدموا الاف رايت في سطر واحد غتهز كاع دوك لي زيتيديون اللي تسوفغارداو وتلوحهم لينا في لو فيشي بينار. ابري غنسد لو فيشي بينار. فوالا دونك حتى لهنا الا دوزتو فانا غادي تونجسترا ليا لي زانفورماسيون في فيشي بينار. هنا ما غاديش يكون عندي ليتيليتي باش ندير غير انجستري بوحدها، خصني ندير معاه حتى افيشي. علاش؟ لان الفيشي بينار فاش تيتحل تيكون فوالا كيبان لك بحال فيه نيمبورط كو، اوكي ما تيتقراش حيت هو بينار. خاصك تقراه من البروغرام، هو راه سي با دو نيمبورط كو، غير هو إليزيبل كيتسمى. دونك هنا غنعاود نفتحو هنايا نفس درت ليه الاف اوبن، عاود حليته لان ديجا سديته باش نحلو بمود جديد. دونك هنا حليته بلو مود ار بي يعني بالمود ليكتور، وكرييت واحد لا طابل ايتيديون سميتها هاد المره او ان، قلت غتكون فيها 10. انا ما عرفتش شحال كاين فيه، لا يكون ديجا كانوا فيه شي حوايج اخرى، واخا انا عندي هنا فيه غير 5. قلت لها اف ريد. اف ريد هي لا ميثود العكسيه ديال اف رايت. دونك اف ريد يعني تنقولها قراي داكشي اللي عندك في الفيشي دقه واحده، غتحطيه ليا في نفس الفكره بالنسبه لي بارامتر الاخرين. صافي دابا هاد السطر ديال اف ريد غيعمر ديال او ان كامله. انا باش نتاكد واش الاو ان كاين فيها المعلومات غادي نستخدم فور وغادي نبوكلي على الاو ان باش نافيشي لي زانفورماسيون. دونك هنا غندير او ان باش نافيشي لي زانفورماسيون من او ماشي من الاو، راه ديجا عامر. حنا بغينا نتاكدوا واش جبنا المعلومات من الاو. فوالا تري بيان. دونك غادي نمشي نجرب، نقول ليه هنايا
لو نو نسميه مثلا ان ان. النقطة الأولى 15 10 15. ان دو 11 11 15. ان 3 17 20 10. ان 4 20 11 10. واخر واحد الان 5. ان 5 نديرو 15 16 و 18. فوالا دونك كيما كتشوفوا ها هما لي زانفورماسيون انجستراو وتعاودوا تافيشاو ليا كوريكتومون هما هادوك. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو اخر. الى اللقاء.